هذه ما هيش recette. اليوم باش نحكي لكم على ال réfrigérateur combiné جديد نتاع LG. عسلامة، أنا آية، experte produits LG، واليوم باش نتعرفوا مع بعضنا على خاصيات فريجيديرنا الجديد. Réfrigérateur combiné LG، design élégant moderne، couleur black mat، touch display و bucket handle chromé. نتعرفوا مع بعضنا على اول خاصية في الثلاجة ال combinée نتاع LG، Door Cooling Plus، اللي هي عبارة على système de blocage تحصر الهواء في cadran visuel اول ما نحلوا باب الثلاجه. في نفس الوقت تعاون بنسبة 35% في ال rapidité de refroidissement. والحاجة اللي تميز LG على الثلاجات الاخرى انه les verres نتاعها trempés يوصلوا يتحملوا حتى 150 كيلوغرام. ننتقلوا للخاصيه الثانيه، ال multi air flow، اللي هي باش توزع لنا الهواء ب façon homogène في وسط ال réfrigérateur نتاعنا. تتمتع الثلاجة نتاعنا ب deux box de stockage كبار، ال Fresh Balancer وال Fresh Converter. ال box الاولاني عندنا ال Fresh Balancer، واللي باش تحافظنا على الخضرتنا وغلتنا فريشكا لاكثر وقت، توصل لمدة 14 يوم. نتعداو لل box الثاني اللي هو ال Fresh Converter، اللي باش تعدل لنا ال température نتاع حوت، اللحم والا خضرة selon ال besoin نتاعنا. ال réfrigérateur combiné LG يجينا ب deux parties، partie الفوقانيه réfrigérateur واللوطانيه congélateur، ويجينا ب une capacité 341 litres net. ونتعداو مع بعضنا لل touch display اللي باش نلقاو ThinQ، واللي هي l'application اللي باش تخليك تكونترولي l'électroménager نتاعك à distance، وتلقاها متواجدة في ال App Store وال Play Store. LG ThinQ اللي باش تعاونك تتحكم في ال réfrigérateur نتاعك à distance، يعني تنجم تبدل température نتاع ال réfrigérateur ولا température congélateur. في نفس الوقت نجم تخدم l'Express Cool اللي باش تعاونك انك تبرد les objets اللي في وسط ال réfrigérateur vite fait. في نفس الوقت زاد عندك l'Express Freeze اللي باش تعاونك على ال congélation. زاده كان مشيت vacances، LG زاده خمت فيك ووفرت لك ال mode vacation، اللي اول ما تاكتيفي باش تطيح ال température نتاع ال réfrigérateur à 7 degrés، بالنسبة لل congélateur à moins 15 degrés Celsius، وهذا اللي باش يخليها تكونسومي لك اقل، donc باش يعاوننا في ال consommation énergétique وباش يسهل علينا ال vacances نتاعنا. وزاده في حال عندك صغار في الدار ولا حاجه، LG زاده تعطيك notification في حال خلاو الباب محلول، وهوني كيما نراو مع بعضنا بال congélateur. وفي حال صار panne، LG تحط على ذمتك Smart Diagnosis اللي باش تعطيك شنو ال panne متواجدة في ال réfrigérateur نتاعك. وبالطبيعه كي نقولوا LG نقولوا garantie، هذاك علاش LG تحط على ذمتك 3 سنين garantie على ال réfrigérateur و10 سنين garantie على ال compresseur Smart Inverter، اللي باش يكون économique واقل حس.